السلام عليكم سنور. عليكم السلام. ميرسي على هذا الانترفيو. اول حاجه منين جات السميه ديال سنور؟ ميرسي ديجا فو لاكاج. السمية ديال سنور جات من لونفونس جات من في المدرسة كيعيطوا لي الدراري سنورلاكس فو كو لو بيرسوناج ديال سنورلاكس بوكيمون. دونك هذاك لو بيرسوناج كان شويه غليظ، كان شويه مدور اللعيبات و دوكو انا فوالا كنت كنشبه ليه جبونس ان بو، وداك البيرسوناج يهز عليه الناس والقص وصافي هادشي كيعرف يدير. دونك اون جينيرال سي سا، دونك بقات سنورلاكس دوكو رجعت سنور وصافي. دونك فوالا سنور. اوكي، علاش اختاريتي الكاغول ساشون كو ديجا دوطخ رابور دايرينو في راب مغربي؟ صراحة ما كونيسونس انا جو كوني ان سول و je pense pas واش بونسونش كاين واحد اخرين حطوك انا ما عرفتش مي كنعرف واحد و تا الا لاحظتي لو ستيل ديال لاكاغو سي با لو ميم. دونك انا جي سوازي هاد لو تروك مي ابخي نشوفو دي كاغول في دوطخ ستيل ما تجي تبقاش هادي غتولي واحده اخرى من الستيل ديالي غادي تبقى جو سي با ريفيرونسات بيا جو سي با غتكون تتبان بلوتو غتكون اون كاغول سبيسيال سنور تتشوفها لابسه غير سنور فوالا. اوكي، كيفاش يمكن لك ديفيني ستيل ديالك؟ الستيل ديال سنور الستيل ديال سنور جو ديري فانتازيك، جو ديري المهم انا اون جينيرال جو مانسبير من لي بون ديسيني بزاف، لي زانيم اللي كنت كنشوف فاش كنت صغير واللي مازال كنشوف. دونك هاد لو موند هذا قريب ليا، دونك فوالا جيسي او ماكسيموم ندير ان تروك ان بو ديكالي في لو ستيل ديالي فوالا. اوكي، خرجتي لكانا ومن موراه خرجتي دقه دقه، واش نقدروا نقولوا بلي انت ما مزروبش على الشهره وباغي تاخذ وقتك في لي بروجي؟ با فرانشمون الشهرة دابا بور لانستون جو بونس كو تقد تجي ان جور، مي المهم عندي دابا هو نقرب الناس لو بيرسوناج، فهمتي الموسيقى لو موند ديالو سي تو. هذا هو همي دابا بور لانستون، سي انه الناس يفهموا البلان ديالي، فهمتي سي دي تروك ان بو ديكالي ولعيبات. دونك فوالا مي الحمد لله داكشي كوميم راه يا ان فيدباك ان بو في شكل، دونك صافي بليزير وداكشي تيخليك تزيد القدام. اوكي، واش سنور كان كيرابي من قبل وشنو لي زانسبيراسيون ديالو؟ نو سنور ما كانش كيرابي قبل، سنور كان كيسمع موسيقى بزاف. ابخي خديت شويه ديال الماطوس وهي هذيك باش بديت موسيقى. اوكي، بالنسبه لي زانسبيراسيون les inspirations j'inspire de tout en fait. نقدر نشوف ان كليب دو جو سي با كي، نقدر نشوف شي حاجه عدادي بالخياط il peut m'inspirer un certain une certaine direction, ولكن اللي جو ريسبكت بوكو انا الموسيقى ديجا سي لانسبيراسيون ديالي هادشي اورينتال ولعيبات جادور. دونك فوالا جو مانسبير دو تو ان فيت. في لي تيتر ديالك كنلقاوك كتحاول تبعد على الرياليتي، تقدر تقرب لنا من لونيفير ديالك؟ لونيفير ديالي با شنو نقولك، c'est un mélange entre un peu d'imagination ou ماشي مشكل. لونيفير ديالي وزعما ما عرفتش علاش توري لي وحق الله. سجلت اللعيبه مسجله والله طالعه مزيانه بالرجوله. لونيفير ديالي ماشي مع شويه ديال الفيكو مع شويه ديال
داكشي اللي حيت انا جو ديسين على باز. دونك فوالا الصراحه مازال ما عرفتش شنو هو لونيفير ديالي. يقد بنادم يقول لي شنو هو لونيفير ديالي يحسن مني. حتى في لا فيديو ديالك كنلاحظوا انك كتحاول ما تشبهش لكلشي. في نظرك سنور كان غيكون عنده نفس الاقبال ديال دابا كل ما كانوش لي فيديو كليب مصوبين بهذه الطريقه؟ و جوستومون انت قلتها فمك، كل ما جمعت هذاك جو سي با اونتر الفيزوال والموسيقى بديك لا مانيير ما كانش تعطي. دونك فوالا دونك سي فري كل ما كنتش درت لاكاغول ما كانش تعطي بحال دابا. ابخي جو سي با شنو لي بروجي اللي جايين، وفي حاله كانت تكون كولابوراسيون مع من ان ارتيست غادي تكون؟ لي بروجي اللي جايين جوستومون كاينين. كاين واحد لو بروجي زوين اللي هو مع واحد الارتيست اللي جو ريسبكت بوكو واللي معروف هنا في المغرب واللي نقدر نقول ايكونيك. سي اون ايكون زعما بور موا اللي حصل لي فريمون الشرف اني نخدم معاه في هاد البلان. دونك فوالا و شنو قلتي ابخي؟ بغينا نعرفوا شكون هاد الارتيست. جو بريفير اني نخلي هاد لو سوكري هذا باش يعطي ديك الساعه فاش يتلاحظ بلان بنادم ما يكونش كيتسنى. دونك فوالا.